الحالة اللي كنعيشوا فيها انتم كتشوفوها. الواد احنا مخلص الواد الحار، مخلصين يا سيدي 1,700,000 فرنك، وباش يعدلوا لنا هذا الواد هذا ولا الطريق ولا يديروا لنا شي حاجة راه ما كاين والو. حنا الولاد ديالنا كيخرجوا كيلعبوا في هذا الماء اللي كتشوفوا كيهود، هذا الماء قبيح، هذا راه ديال البخرار وكيهود كيغسلوا فيه الولاد. هادو هنا الدراري كيبقاو يهودوا يلعبوا لنا في هادشي. والكارثه انتم كتشوفوها، ديك الدار راه قريبه تريب راه مكسورة، الاخرى راه حداها. هادو انتم كتشوفوا الحالة ديالنا اللي كنعيشوا فيها، انتم كتشوفوا فيها. علينا حنا هاد الواد مخلصين فلوسنا، مخلصين 3 المليون لواحد اللي مخلصين، وشي حفره ما بغاو يغطيوها، شي ما بغاو يصاوبوا، شي واد بغاو يعدلوها. علاش هاد العداوة معنا في هاد العمالة ولا هاد البلدية؟ ما كاينه عماله لا بلديه. علاش محمد السادس ما كيبغيش يجي للعلاج؟ هذا المنكر، هذا المنكر، هذا المنكر. ما كاين طرقان، ما كاين ويدان، ما كاين حتى شي حاجة. كتخلصي فلوس الواد الحار، كتخلصي فلوس ديال الضوء، شي حاجة ما كاينه. ها الزبل، ها الواد، ها الحفرة، المراة كطيح في الطريق، الواد كيهود يا عباد الله، والموجود الله ما تشكى. لا ما مسكين الماء والضوء خلصنا 5 مليون ديال الماء والضوء، هي ديال الماء والضوء اللي كنخلصوا، وحنا مكرشين لا بيس نعاود من الله لقاوها عليا، دخل عليا الماء في الكوزينة، طلع لي جاب الله انا الماء كاود من الارجاء من la piscine، وحنا مكرشين ولدي هنايا. ما هنا ما نقول هنا ما نشكو، هذه 5 سنين ولا 6 سنين وحنا كنضربوا وما بغاو حتى واحد يجي عندنا. عملنا شكاية هنا كتبنا العام هذاك واحد العادل هنا كتبنا تجمعنا كاملين وعملنا وكتبنا واحد بواحد، ما عملنا حتى شي حق علينا. مكرفسين لا قلت مكرفسين. المنطقة انها هذا الواد الحار دائما هنا، ووقيته ديال الشتاء ما كنعسوش في خاطرنا، كلشي خايف، كلشي متخوف. هذه دابا 8 سنين ولا 10 سنين وحنا في نفس المشكل، غير تشكي ولا ما تشكيش، ها انت كتشكي شكون داها فيك. انا الدار ديالي هي هذيك الحمراء فين واقفين الناس، راني سمحت فيها حيت الدراري ديالي خافوا يسكنوا في هنايا، وسمحنا فيها ومشينا كاينه في جهة اخرى. وهذا الشيء ماشي معقول، خسر فلوسك وطيع صحتك على المسائل ديالك، وفي الاخر ما تجي ترتاح في الدار ديالك ما تلقاش راحة. حنا من تبدا تطيح الشتا حنا نبقاو نطلبوا اللطيف، الناس كتطلب الله تطيح الشتا، حنا نقولوا يا ربي ما كانش الشتا هذا العام باش نتهناو. هذا الشيء راه ماشي معقول. انا مشيت كريت على برا وخليت الدار ديالي هنايا واجدة ناضيه، ما كلشي المسائل فيها، ولكن الواد الحار ومن طاح الشتا عاوده ها هو الواد هاود، الدراري خافوا قال لك ما نجلسوش حنا هنا نغامروا براسنا وكلشي. ها انت السيد هنا مكاري الدار ديالو يلاه بناها غادي تطيح. هذا الشيء راه ماشي معقول، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. كلنا مغاربة، كلنا نقولوا عاش محمد السادس، ولكن داكشي ما كانش الانصاف. كاين شوارع مزيانين كيقلعوهم ويوليو صابوهم من جديد، وهذه سامحين فيها المسؤولين ما عرفتش شنو كيديروا، هما بحيث ناعسين في ديورهم ديال المخزن، ما يخلصوا لا ما لا ضو لا كرا لا والو، مهانيين. ايوا والمواطن مسكين كياكل الصح، ولا حول ولا قوة الا بالله. متضررين بزاف، وهذا القادوس ديال la piscine تيطلقوا علينا وهابط كيهبطنا في البيتو، والدراري كيلعبوا في ذاك حتى ذاك المسائل اللي قبيحة، ويمشيو يحسوا يدهم ياكلوا، يمشيو للدار ياكلوا ولا غسالات صغيرين. صحاب البلدية عاد كيطلعوا علينا ويهربوا، صحاب العمالة عاد كيشوفوا هنا ويمشيو. عيونا عاد الكذوب، عينا ما تابعين، عينا ما غاوت ما كاين والو، الضوء ما كيجيك 100,000 فرنك، 80,000 فرنك، 90,000 فرنك، عقاره من عندك اللي كاينه. وهادشي اللهم هذا منكر. عينا ما نعدلوا، عينا ما نصاغوا اللي جوع يطلعوا علينا، عينا ما نتشكاو، عينا ما تابعين. ما كاين والو، طاح لينا عاد الكذوب هذا العام، هاد السنة، هاد الشهر، هذا شنو، هذا شنو كاين، ما كاين حتى حاجة. اللهم هذا منكر. اللي عنده شي حاجة دابا النساء كيهودوا هنا كيطيحوا، اللي الراجل شارف، الراجل عيان كيطيح. اللهم هذا منكر، عينا ما نصاغبوا. وهاد الناس اللي هنا في هاد البلاد ديالنا راه ما كيخدموا والو، ما كيخدموا والو. اللهم هذا منكر، اللهم هذا منكر. اللي كيجي هنا كون هاني، نعدل لكم، صوتوا علينا، ديروا لنا، فعلوا لنا، اللهم ما كاين حتى حاجة. انا الدار ديالي مبنية فيها متر، وكان عندي نص متر ديال الارض فوق السيرة، دابا وليت متر ونص. اللهم هذا منكر، عينا ما نسبقوا. تمشي العمالة والو، تمشي للادارة تيقول لك واخا، تيجيو حتى لهنا تيشوفوا ما كاين والو، ها حنا قاعدين نتمرن. اللهم هذا منكر، اللهم هذا منكر. مصاريف ما كاين، يلاه ما كاين. يجي يقول لك هذا خلص الماء والدواء، راه جاك هذا خلص من جهة التفاح ما كايناش، هذا منكر. هذا تمشي للعماله يقول لك واخا، تجي العمالة حتى هنا تشوفوا، احنا غنشوفوا شي ما هو كاين. اللهم هذا منكر، هذا راه الظلم، هذا عباد الله. حنا غادي، حنا ولادنا ضحية، ولا ما كاينش اللي يشفى فيك. يجي المخزن، واش المخزن ما كاين قلباتو هاد التعدل، ما عدلاه ما قلباتوش، ولكن اللي قدامنا هما اللي تيديروا هاد الشيء هذا. خاصنا يجيو يشوفونا حنا فين ساكن، لا حنا ولا ولادنا. واد الحار هو علينا. الماء هو دلينا. اللهم هذا منكر. انا الدار ديالي انا عفيتها، بغيت نخرج منها كاع. نطلعوا ولا نعاودوا، لا مرض شي واحد خصنا تمر باش الطوموبيل ما بغاش يعاود يطلعنا، الطاكسي كيحطنا الفوق، ما كنقدروش نعاودوا، كنعاودوا على يدنا وجنا الدرع. حنا مرا كبيرة راه عندي شحال من عام وانا باقا انت كتشوف كنتكرفس، ما بقيت نقدر لا انت كتشوف الحفار كيف يا عباد الله. داين على الحفارين، عطيونا فلوسنا ونديروا الحفارين راسنا. هاد 3 مليون اللي خلصنا ردوا فلوسنا، حنا نديروا الحفارين راسنا. حنا عايشين في الحفارين كيفوضوا علينا، على الناس كيقولوا واد حار واش غيعدلوا لهم. حفره هواده منكر على العمالة البلدية، ماشي فابريكا الضوء. علاش هذا الملك ما بغاش، علاش هذا المنكر؟ ما كيبغيش يصلحوا الدار البلاد وما يصلحوا حتى شي حاجة. العامل قاعد ناعس في دارو، ما كيدير ما كيتسالش في العرايش وقت العرايش، مشيش البلدي قاعد في الدار ديالو ما كيتسالش على العرايش وقت العرايش. والموجود الله، حنا ما تشكوا، حنا ما تشكاوش، كتشكاو على الله. هادشي اللي باقي لنا. انتم كتشوفوا الحالة ديال الدار هذه. كنا فايتنا درنا الشكاية للمجلس البلدي، درنا الشكاية للسيد العامل، جات اللجنة الاولى شافت ومشات حالتها، جات اللجنة الثانية شافت ومشات حالتها. ما كتشوف ما كاين لا بنيه تحتيه لا طريق لا واد الحار. المواقن ديال الماء، الميزانية ديال واد الحار مخلصة، المواقن ديال الماء مخلصين، الضوء مخلص، الناس عندها السيارات ديالهم كتسمح فيهم في قدام الجماع الفوق وكتهود على رجلها. انت كتشوف الشارع كيف هو، البنية التحتية هشه نهائيا. بالنسبة للديور هنايا كاملين دايرين الحفاري في الديور، وهاد الحفاري في هاد الماء اللي طاح دابا كاملين يرجعوا لهم للدار لداخل، كلشي كيتصدف الحفاري كاملين فضلوا عباد الله في الديور ديالهم لداخل، ولا ناهي ولا منتهي. والباب اللي كندقوا فيها كيقولوا لك دابا نجيو عندكم، كتجي اللجنة كتشوف عاوتاني كترجع بحالتها، نفس السياق، نفس الهضرة الاولى، نفس الهضرة الثانية. دابا السيارة، شوف السيارة كيفاش معلقه، شوف الدار كيفاش معلقه. سير انت كتشوف ساكن هنايا سامح الدار ديالو وولادو، الدار هي هنايا عاوتاني واحد السيد طلع له واد الحرف داير الحفرة، طلع له الحفرة في الدار هجر منها. الا بغيتي تمشي تشوفوها دابا نوريها لكم، سمح فيها مفرشه ناضيه الكثاره، كلشي في الزك، رجعتو واد الحرف في الدار ديالو سمح فيها ومشى بحالاتو، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. باقي لنا امل واحد السيد العامل نشوفو يشوف لنا في هذه الحالة هذه الى نترجوا فيه الله.